فريق يعني نوعا ما كنا خايفين باش ندخلوا في مرحلة تاخير. كانت على ثلاث مراحل: مرحلة اولى هنا في العاصمه، مرحلة ثانية في عين دراهم في تونس، مرحلة ثالثة كملناها هنا في العاصمه. يعني تخللتها ست مباريات وين حاولنا كيفاه نخلقوا بعض الانسجام تاع اللاعبين. عموما احنا مرتاحين نوعا ما هذه المجموعة ومتفائلين خير ان شاء الله، حتى يعني نكونوا في مستوى الفريق وطموحاته. نعلم جيدا ان فريق الحراش هدفه يبقى الصعود الى القسم الاول. يعني عموما كل الظروف مواتيه باش نحققوا هذا الهدف بلاعبين اللي خيرناهم واخترناهم، يعني سواء على الموسم الماضي اللي بقينا خليناهم حوالي ست لاعبين، ولاعبين جدد اللي تم الانتداب تاعهم تحت مسؤوليتي ومسؤولية الاداره. دائما نعرف ان طموح الفريق هو الصعود، ووقوف الانصار مع الفريق شفناهم الموسم الماضي. نتمنى ان الوقوف يكون اكثر هذا الموسم وباكثر اريحية وباكثر طموح ونشاط ان شاء الله، اللي يخلينا نطلعوا في اقرب وقت القسم الاول ان شاء الله. Bon، السلام عليكم. التحضيرات راهي تجري كما العاده، وان شاء الله اللاعبين على باش يستنى فينا، نديروا المجهود تاعنا باش نفرحوا الانصار تاعنا ان شاء الله نخبر ربي، ونطلب من الانصار ان شاء الله يكونوا بقوة كالعادة باش يساندونا حتى الدقيقة الاخرى. حنا على بالنا باش يستنانا في ال terrain، وان شاء الله نفرحوهم باش نكونوا في المستوى ان شاء الله. واش نقول لك، ال rythme تعاود 85%، وان شاء الله النوعية تاع الفريق راك تشوف فيه équipe ما شاء الله، équipe كاع ولات فاميليا، ان شاء الله يكملوا حتى الدقيقة الاخرى. حنا l'essentiel، انا قلت لكم l'essentiel نفرحوا الشعب تاعنا، ان شاء الله نطلعوا l'équipe هذه تاع الحراش، نعاودوا نبداو المكان تاعها ان شاء الله، وتحية الحراش.